لنبدأ أولا. وصلنا إلى مكة، وقفنا على باب المسجد الحرام، ماذا نصنع؟ نقول كما نقول في المساجد الأخرى: بسم الله والسلام على رسول الله، اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك، ثم إلى الكعبة. نستلم الحجر الأسود، يعني نمسحه باليد ونقبله إن أمكن، فإن لم يمكن فلا تزاحم فتتأذى وتؤذي ويحصل انشقاق وكلام وجدال. يكفي أن تشير إليه بيدك، ما هو باليدين كلها كما يفعل العوام، لا، بيد واحدة اليمنى، وتقول السلام وتقول بسم الله والله أكبر، اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. تنحرف على اليمين وتطوف 7 أشواط من الحجر إلى الحجر شوط، ثم منه ثانية إليه ثانية شوط آخر. في هذا الطواف افعل سنتين. السنة الأولى الاطباع، والاطباع أن تجعل وسط الرداء تحت إبطك الأيمن وطرفيه على الكتف الأيسر، وهذا في الطواف فقط. أما ما يفعله العوام تجده مطبعا من حين حرم من الميقات، هذا غلط. السنة حق أن تتبع، ما فيه اطباع إلا في الطواف فقط. الاطباع في جميع الأشواط 7. السنة الثانية الرمل أن تسرع في المشي، لكن في الأشواط 3 الأولى فقط. 4 الباقي ليش؟ ما فيها رمل، تمشي عادي. الرمل إذا لم يمكن لشدة الزحام سقط. لا تقول أنا والله قوي نشيط أبي أرمل أدعس اللي قدامي، ما يصير هذا، لكن تمشي على ما أنت عليه حسب ما يسمح به الزحام. في هذا الطواف إذن سنتان. الأولى إيش؟ الاطباع، وهو أن يجعل وسط الرداء تحت إبط الأيمن وطرفيه على كتفه الأيسر، وإذا انتهى من الطواف أعاد الرداء على حاله وستر المنكبين. طيب، في سنة أخرى وهي الرمل في الأشواط 3 الأولى فقط، والباقي تمشي حتى لو كان المطاف واسعا ولا زحام فيه، امشي في 4 الأخيرة، لأن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم حين طاف في حجة الوداع رمل 3 ومشى 4. طيب، إذا درت حتى وصلت الركن اليماني امسحه بيدك ولا تقبله، لأنه ما فيه حجر يقبل في الدنيا كلها إلا واحد، ما هو؟ الحجر الأسود. لا تقبل الركن اليماني. طيب، إذا لم تستطع أن تمسحه لكون المطاف مزحوما لا تفعل شيء ولا تشر إليه، لأنه لم يرد عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه أشار إليه. وماذا تقول بين الركن اليماني والحجر الأسود؟ تقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بعض العوام يكمل يقول أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. هذا الدعاء من كيسه، تعرفون الكيس؟ هذا من الجيب، ما هو من السنة، ليس من السنة. طيب، إذا خلصت قلت ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، خلصت ولا وصلت الحجر، تسكت؟ لا، أعيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أعيد حتى أصل إلى الحجر. إذا وصلت الحجر كبر
الله أكبر، ولا حاجة تقف وتستقبل الحجر، ما له داعي، حتى لو كنت تمشي كبر الله أكبر. في بقية الطواف ماذا تسمع؟ ماذا تقول؟ قل ما شئت، اقرأ القرآن، اذكر الله، كبر الله، سبح الله، ادعو، لأنه روي عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: إنما جعل الطواف بالبيت وبالصفا والمروة ورمي الجمار لإقامة ذكر الله. أكملت الأشواط 7، فماذا تصنع؟ اذهب إلى مقام إبراهيم. مقام إبراهيم كان حجراً وضعه إبراهيم الخليل عليه السلام حين ارتفع بناء الكعبة، فوضعه ليرتفع وبقي. ورسول الله صلى الله عليه وسلم لما أتم 7 أشواط تقدم إلى مقام إبراهيم فقرأ وهو يمشي إليه: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى فصلى خلفه ركعتين. قرأ في الأولى والثانية الفاتحة، وهذا لا بد منه، وقرأ بعد الفاتحة في الأولى قل يا أيها الكافرون، وفي الثانية قل هو الله أحد، ولم يطول. انتبه للنقطة هذه، لم يطول الركعتين ولم يدع بعدهما. ولهذا كان السنة في الركعتين خلف المقام بعد الطواف السنة الإسراع، يقتصر بقراءة على قل يا أيها الكافرون وقل الله أحد بعد الفاتحة، ويسرع في الركوع والسجود، ما يطول ولا يبقى يدعو كما يفعل العامة الجهال، من يوم السلم على طول. لأن نبيك محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم لم يدعو بعدهما. آخر المكان يأتي إنسان آخر يريد أن يصلي ركعتين خلف المقام، فإن كان المقام إذا قربت منه تأذيت من الطائفين وآذيت الطائفين، فماذا تصنع؟ أبعد في أي مكان من المسجد، حتى لو لم تكن إلا في المسجد أو قريبا من المسجد، لأن المكان وهو خلف المقام سنة، وحضور القلب في الصلاة وعدم الإيذاء واجب أو قريب من الواجب. فصلي ركعتين وبعد ذلك تنطلق إلى الصفا، فإذا دنوت منه فاقرأ إن الصفا والمروة من شعائر الله وإن شئت فقل أبدأ بما بدأ الله به، وإن شئت لا تقلها. المهم اقرأ إن الصفا والمروة من شعائر الله، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لما دنا من الصفا قرأ إن الصفا والمروة من شعائر الله. اصعد على الصفا، استقبل القبلة، ارفع يديك وادعو الله، احمد الله وهلل وكبر وقل لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. ثم ادعو بما شئت، ثم أعد الذكر مرة ثانية، ثم ادعو بما شئت، ثم أعد الذكر مرة ثالثة، ثم انزل متجها إلى المروة، تمشي على عادتك حتى تصل إلى العلم الأخضر، وهو معروف علم يعني عمود أخضر وفوقه نور أخضر. إذا وصلت إلى هذا اركض قدر ما تستطيع، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسعى في هذا المكان سعيا شديدا، حتى إن إزاره لتدور به من شدة السعي. ما هم مثل ما يفعل الناس هكذا ينازل بكتوفه ولا يركض. اركض. طيب إذا كان الزحام نقول كما قلنا في الرمل في الطواف،
يعني تمشي على ما يسمح به الوقت أو ما يسمح به المكان. إذا أقبلت على المروة هل تقرأ أن الصفا والمروة من شعائر الله؟ لا، تصعد على المروة، تتجه إلى القبلة وتفعل من الذكر والدعاء كما فعلت على الصفا، هذا شوط. ثم تنزل متجها إلى الصفا يا رجل، إلى الصفا، تمشي في موضع المشي وتركض في موضع الركض حتى تقرب من الصفا. إذا قربت من الصفا هل تقرأ أن الصفا والمروة من شعائر الله؟ لا، ما تقرأ، لأن نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وإمامك وقدوتك ما قرأها إلا حين دنا من الصفا لما خرج من الطواف. ولا يغرنك هذه ما تسمعه من الجهال. من الصفا إلى المروة شوط، ومن المروة راجعا إلى الصفا شوط. إذن وتكمل 7 أشواط. إذن تبدأ بالصفا وتختم بالصفا، وخطئوني إن أخطأت. تبدأ بالصفا وتنتهي بالصفا. تجمعون على أني مخطئ؟ تجمعون على الخطأ ولا لا؟ وهل أبقى معكم أو أنا أنهزم؟ لا، ما هو كيف، الحق حق يتبع. نعم، ما يخالف أنهزم. والانهزام إذا كان في ذات الله فهو انتصار. طيب، إذن تبدأ بالصفا وتنتهي بالمروة. فإذا سعيت ووجدت نفسك أنك منتهي بالصفا فاعلم أنك أخطأت، إما أنك زدت شوطا أو نقصت شوطا. واضح يا جماعة؟ واضح. ماذا تقول في السعي؟ السعي طويل. ماذا تقول؟ تذكر الله، تسبح، تهلل، تقرأ، تدعو. لكن روي عن ابن مسعود أنه كان يقول في مكان السعي الركض يقول رب اغفر وارحم، رب اغفر وارحم، رب اغفر وارحم، في مكان الركض. والركض كما قلنا أولا بين العالمين. طيب، انتهيت من الأشواط 7، فماذا تصنع بعد ذلك؟ إن كنت مفردا أو قارنا تبقى على إحرام، وإن كنت متمتعا تذهب إلى الحلاق وتقصر، ثم تحل الحل الكامل، تلبس الثياب وتتطيب وتتمتع بأهلك إن كانوا معك، كل شيء يحلك. انتهت العمرة الآن أو لا؟ أسألكم جماعة، انتهت العمرة. طيب،